Yo السلام عليكم 1xBet. اول code promo ديالي غتدخلو غادي تمشي لجهنم direct. مونيكات القمر في المغرب. 1xBet، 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 1xBet. عن طريق تشجيع الفرق المفضلة ديالك. في ال site ديال 1xBet ما تنساش تدخل هاد code promo اللي هو الياس 13. شنو هو هذا الشريف؟ سميتو كتقمر. ولا بنادم كيشوف 1xBet كطلع لك معكم اليوم 1xBet، وهذا 1xBet راه غتربح هذه وهذا تراهن وتربح 1xBet ولا شي لعيبة اخرى قمار. نسميو الاسماء بمسمياتها، ما تجيش تغمق عليا وتغمق على راسك وتغمق على الشعب المغربي. في هاد الاعوام الاخرى انتشرت واحد الظاهرة ديال القمر في المغرب، وليتي كتدخل لاي plateforme كتلقى الاشهارات ديال القمر، ستوريات، ريلات، انستغرام، يوتيوب، 1xBet، موست بيت، لين بيت، اي كلمة كتسالى بيت راه قمر. ومن الاوائل اللي تعاقدوا مع 1xBet الشركة ديال القمر كاين الياس المالكي. دراري غدا كاين ماتش زوين ديال دورتموند وماينز، انا كنقول ماينز غتربح. لا كنتي انت باغي تلعب في ال site ديال 1xBet ما تنساش تدخل هاد code promo اللي هو الياس 13. كاين فاروق لايف. 1xBet اللي كتعتبر واحدة من احسن المواقع اللي بغيتي تلعب على الفرق ديالك المفضلة هو. كاين بلال فريحه. هذا الفيديو sponsored by 1xBet. من الاخر الا كنتي déjà. كاين ياسر الشانع، ولكن ياسر راه حبس معاهم شحال هادي، وهو واحد شابو ليك اخي ياسر. خويا وبدي بروحي وبدمي. وكاين بيمو. خليني نعرفك على الموقع الشهير ديالنا اللي هو 1xBet. وبزاف ديال ال youtubers لا ما ندوز كلشي، وفين اكتسحات المغرب ديال بصح. اي واحد مشهور او لا youtuber او لا instagrammer، سواء youtuber او لا عنده فوق 50 K، كتقصدو باش يدير لهم اشهار. 1xBet دار شراكة مع بزاف ديال ال youtubers ومع بزاف ديال الفراقي ديال الكره بحال ليفربول، تشيلسي، باريس سان جيرمان، الرجاء البيضاوي ولا ليغا الاسبانية. ومن بعد دار حتى الانستغرام، ولكن هاد المرة ماشي ال youtuber وماشي صناع المحتوى، بل باجات ديال ال memes، باجات ديال ال memes اللي كيلوحوا داكشي ديال الضحك، الفيديوهات اللي كنتفرجوا فيهم كل نهار. كتجي عندك مثلا الشركة ديال 1xBet او لا موست بيت، سلام سلام، بما ان الريلات ديالك كيجيبوا الالاف والملايين ديال المشاهدات، غادي نعطيك واحد اللوغو ديال الشركة ديالنا وانت غادي ديرو في الريلات ديالك، وعلى كل 30 reel لحتي في ال page ديالك غادي نعطيوك 10 المليون او لا 20 مليون. وهادو الاخوان راه غير تقديرات وما خفيه كان اعظم. donc دري الله، وصراحة ما دويتش بزاف في هذا الفيديو، والفيديو ما بينش فيه وجهين. المهم الدراري ال message راه واصل، وال message راه اوبو. كدراري في هذا الفيديو ما بينتش وجهين. المهم الدراري الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نكملو كيف بحال ديما، donc بلا ما نزيد نطول عليكم اكثر، شكرا.